بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ديالنا، تبارك الله عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، في صحة جيدة ولله الحمد. اخوان عشاق المليح، هنايا عشاق ال surfcasting، غن partager معكم هاد جوج د المويكلات هادو قبل ما يتقاداو. هذه ما جاتي بزاف، هذه كانت جات بياسه واحده، هي هذه. هذه جبنا لكم منها 21 بياسه، دابا باقي لنا تما كنظن شي 12 ولا 13 الحبات هما اللي باقين. هذه معروفة كيتسمى، ماشي زعما اول مرة غتجيو لها، هذه هي شي حاجة واعره. هذه الماركة ديال تخيكا، حاجة d'origine. انا اللهم بارك، شنو كيجي هنايا في المسائل ديالها؟ عندك كتجي مع واحد pochette ديالها غليظه، ماشي بوشيطات عاديه. السيب ديالها ها هو هنايا. عندك كتجي معاها بوبينه الومنيوم ديال الخيط رقيق. الماكينة ديالنا اللي هي هذه، هاد السكيبتر، هادو كنا جبناهم لكم العام اللي فات. شي حاجة اللهم بارك، تيكا الماركة الوحيدة اللي كتنافس شيمانو والدايوا من ناحية الصح ديالها، القطيب ديالها الحديدة كيفاش عامله. هذه الماكينة يعني ديال الوحوش، كديها بال garantie. شي حاجة اللهم بارك، frein قوي، كلشي فيها واعر. اللي كيبغي الماكينة تبقى معاه مدى الحياة هي هذه، هاد ال série ديال سكيبتر GTB، شي حاجة واعرة الاخوان. كنا جبنا لكم العام اللي فات، كنظن كانوا جبتم واحد بوبينه، هاد المرة جبنا لكم جوج البوبينات، والثمن ديالهم شحال هادي كان شوية طالع، دابا غنعملو لهم اقل من 1000 درهم. غنثبت لكم على الثمن، غنعملو فيهم الثمن مزيان. ال frein ديالها شي حاجة خاطره، كتزير شد، شي حاجة اللهم بارك الاخوان. هذه معروفه، ماكينة قوية بزاف. وهنا عندنا واحدة شي حاجة اللهم بارك، هذه خطيرة بزاف، واخا طالعه شي شوية في الثمن، ولكن هذه ما عمري شفت شي ماكينة فيها هاد الصح هذا. هذه الاخوان ما عرفتش حتى كيفاش كتجيب البوبينات. المهم انا طلبت ثلاثة ديال البوبينات، جبتها هايدا بوحده ديال الخيط غليظ، الناس اللي كيبغيو خيط غارق والخيط moyen والخيط رقيق. ثلاثة ديال البوبينات والومنيوم و d'origine ديالها، اليد ديالها كيتركب على هاد الطريقة. هادو هما مودرنوس كاملين كيتركبوا هايدا. انا اللهم بارك، كيفاش كتشوفوا ال carcasse ديالها بحال اللي مصنوع من الكربون، شي حاجة واعرة. القطيب ديالها كذلك هنايا الصح والعمل. هادو مقارنة مع المواكن اخرين، كتجبر اخرين عندهم قطيب رقيق، الروضة مينطوس فيها زايدين. هادي فيها سبعة د الروضة مينطوس كنظن، ها هي سبعة د الروضة مينطوس معلومة عليهم. هادي فيها تسعود د الروضة مينطوس الاخوان، تسعود، شي حاجة اللهم بارك. المكنه ديالنا ها هي كما كتشوفوا، تيكا حتى هي من شركة ديال تيكا، d'origine titane، شي حاجة اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك. ماكينة اصلا كتحس بها blindée في يدك، هذه ما عمرك حياتك تبدل الماكينه. انا اللهم بارك، شي حاجة مزيونه بزاف، شد زيار صافي، ما كاينش ديك تبقى تفساخ ولا هادي. بوبينات عندها ثلاثة بوبينات كما قلت لكم، ديوها كيما حتى هي pochette ديالها هنايا، كتجي معاها pochette، كيجيو معاها الرانديلات ديالها. والبوبينات عندها ثلاثة بوبينات، يعني كتمشي هيدا كيما جات كتمشي. وانا اللهم بارك، هذه عامله شوية في الثمن ولكن تستحق، شي حاجة اللهم بارك، ممكن خفيفة وقويه بهاد الجودة هذه، وان شاء الله يكون فيهم شي ثمن مناسب. هادو ما فيهم ثمن مزيون هاد المرة، اقل من 1000 درهم، وكاينين حتى الجملة اللي بغى منهم شي بركة قليله هي موجودة. وهذا ما كان، تحياتي للجميع، اللي بغى شي حاجة خلينا message على الواتساب والارسال الى جميع مدن المغرب. تحياتي للجميع، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.